سلام البنات، مرحبا بكم في قناة ام صفاء ومروه. اليوم ان شاء الله غنقدم لكم واحد الخبز كيجي زوين وكيجي لذيذ ورائع، ونتمنى تشوفوا تسمعوا معنا. وغنقدم لكم ان شاء الله المقادير. عندنا 250 غرام ديال السميده ديال الذرة، وعندنا 250 غرام ديال الفورص، وعندنا 250 غرام ديال البلبوله رقيقه، وعندنا معلقه كبيرة ديال الخميره، وجوج معلقات كبار ديال السنيده، وجوج معالق ديال الزيت كبار، ومعلقة صغيرة ديال الملحة، والماء على حسب الخليط ديال العجينة. غنبقاو كنعجنو، نخلطو العجينة ونعجنوها مزيان، ندلكوها ونرشوها بالماء مزيان، ونغطيوها ببلاستيك غذائي مده 30 دقيقة بشي مينطه سخونة. من بعد 30 دقيقة كنكوروها كويرات صغار خبيزات، وكندهنوا الطاوه بشوية الزيت، كنقرصوهم ونخليهم 15 دقيقة اخرى. ملي كتكمل ديك 15 دقيقة كنشعلوا الفران وكندخلوهم يطيبوا، وبالصحه والراحة.